سلام البنات، دائما مع مطبخ فاطمة المغتربه. اليوم بغيت نشارك معكم وصفه تاع الروز يجي باللحم غنمي، يجي بنين وشباب وما فيهش مكونات بزاف. وراه جاي العيد الكبير، جربوه باللحم غنمي بهذه الطريقة وعلى بالي بلي غادي يعجبكم. هنا في كيكوطه درت morceau تاع اللحم، رابيت عليه حبه تاع بصله متوسطه، ورابيت حبه طوماطيسه تاني متوسطه، قطعت كمية تاع قزبر وحبه زروديه قطعتها مربعات، درت ورقة نتاع رند، الملح، فلفل احمر، فلفل اسود، وشوية نتاع الزعفران. درتهم على نار متوسطه ونبدا نقلي فيهم. من بعد زدت قطعت عليهم فص نتاع توم. كي يبدو يتقلوا هنايا نزيد زوج مغارف كبار تاع طوماطيس تاع قوطي، نقلي هاد المكونات مليح. ومن بعد نزيد عليهم الماء، كمية تاع الماء. صدقوني البنات والله الا بهاد الوصفة يجي الروز شباب، اللحم غنمي يجي بنين مع الروز. كما كنتوا تشوفوا هنايا كي بدا يتقلى لي مليح، زدت عليه كمية تاع الماء، بلعت الكيكوطه، درت صفارة حتى يطيب لكم اللحم غنمي، تحسوه طاب مليح، عاد تزيدوا الروز. ها هو هنا من بعد اللي طاب انا زدت زوج سقايات نتاع روز. هذا الروز مفور. هنا كي تزيدوا الروز تبلعوا الكيكوطه، غير تحطوا البلاعة ما تبلعوش عليها، وتنقصوا الغاز تحت المتوسط باش الروز يطيب في خاطره وما يلصق لكمش في الكيكوطه. من بعد اللي يطيب لكم الروز خلوا الكيكوطه فيها البلاعة نتاعها لمدة ربع ساعة عاد باش تحطوا الروز تاعكم. ها هو هنايا من بعد اللي حطيته، شوفوا واحد الريحة واحد البنه ما شاء الله. في الحقيقة انا ما كنتش باين ندير فيديو، mais قلت والله غير نشاركه معاكم بهذه الطريقة، بالك تجربوه ان شاء الله في العيد الكبير، يدخل علينا وعليكم بالصحة ان شاء الله، وان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة وتجربوها. دوك ما عليا غير نقول لكم تبقوا على خير، تهلاو في رواحكم في وصفه جديدة ان شاء الله، في فيديو جديد. بسلامه.